عليكم، معكم الدوزي اولا ناجي سعيد اللي متواجد معكم هذا النهار هنا لتكريم المرأة. وهذا يوم يعني ما خصوش يكون يعني غير يوم عالمي واحد في السنة، ولكن خصو يكون ان شاء الله يعني ديما. ونتمنى ان شاء الله للمرأة المغربية النجاح في جميع الميادين يعني اللي تشتغل فيها، وحنا ديما مساندين المرأة، ونتمنى ان شاء الله يعني تزيد القدام وتعطي صورة جميلة على المغرب. و يعني في كل الميادين شفنا كما تبارك الله كاين وزيره، كاين وليه، كاين يعني استاذات دروس، يعني في بزاف ديال الميادين، وهذا شرف لينا وهذه صوره جميلة، يعني كيعطيو واحد صوره جميلة انهم كيبرهنوا على الكفاءة ديالنا. وخلاص انت من السباقين اللي غناو مريمه وغناو المراة. ديما كنغني المراة، وديما كنحاول نعطي واحد الصورة جميلة على المراة ونعطيها واحد القيمة في الاغاني ديالي. يعني هذه ماشي جديد عليا، يعني من بكري يعني.